السلام عليكم البنات، الزول في اللون. مرحبا بكم في قناة بينا مايسيناس. اليوم جبت لكم ان غوسيت تاع مقفول القبايل، تاع طعام بالخضر كامل. شتو واش عندكم كامل خضر تقدروا ديروه. عندنا هاو الطعام تاعنا، وعندنا الخضره كامل. عندنا كابويا، زوج فلفلات، واحده حاره واحده نورمال. عندي حبه طوماطيش، 3 سنينات ثوم، 4 حبات بصل. عندي زوج حبات بطاطا، زوج حبات كورجيت، وعندي زروديه. وعندي هنايا السلق راني درتو في الماء باش نغسلو. وهنايا عندي اسمها اللوبيا موجتو، وغسلتها وقطعتها. وعندي هنا ثان شويه جلبانه. واش ندير؟ في الاول حط القدره تاعي تسخن، ندير فيها الماء يسخن. و اول حاجه نديرها رايح نغسل الطعام تاعي، نغسلو ونصفيه من الماء ونملحو. ومن بعد كي ينشف ندهنو بالزيت، نحكو هكذا بين يديا باش نتاكد بلي ما كانش هذوك الحبيبات ماهوش متلاصق. ومن بعد نديرو يفور ونعاود نرجع لكم. هاوليك الطعام تاعي بعد ما غسلته، نديرلو شويه ملح. دركا نديرلو شويه زيت ندهنو. وانا راني خليت القدره تاعي يسخن الماء اللي فيها، درت فيها الماء يسخن باش نديرو ديريكتومون يفور. وفي هذاك الوقت اللي يفور فيه الكسكس تاعي حنقشر الخضره تاعي ونقطعها، نغسلها ونقطعها. وتبعوا معايا تشوفوا الطريقه. هذا هو راني دهنتو، درك نحطو يطيب يفور. ونكمل الخضره تاعي نقشرها كامل ونقطعها. هاوليك الطعام تاعي البنات بعد ما فورتو الفور.
نحكو هكذا بين يديا باش يدخلوا كامل الماء ويتفتت هذوك الحبيبات ونلصقو. او يشرب، مازال نزيدلو شويه، او يشرب في الماء، نزيدلو شويه ماء حتى نحسو طري، ماشي بصح حتى نخسرو بالماء، لا حتى نحسو طري بين يديا ونشوف كي يشرب نشوف. والملح شوفوا ذوقوا، ولا شتو مخصوص شويه ملح زيدولو، باسكو انا ملحتو في الاول حتى نكمل كامل نشوفو كامل ويشرب، نشوف اسكو مخصوص نزيدلو ولا نخليه هكذاك. راح نزيد ثاني شويه ماء. مازال نزيدلو غير شويه باسكو راه يشرب. هكذا نخليه كامل يشرب هذاك الماء اللي درتو الزيت، كي ينشف نعاود نرجعو نفورو لدوزيام فوا ومن بعد نتلاقاو. راني نحيت الطعام تاعي من النار، من الكسكاس، درك نفتو كامل وندهنو ونخليه اكوتي، ونروح نوجد معاكم كامل الخضره تاعي وتشوفوا كيفاش نديرها في الكسكاس. اوريك الطعام تاعي راني دهنتو، نحي اكوتي ونروح نكمل الخضره.
البنات راني كملت الخضره تاعي، قطعتها كامل كيما راكم تشوفوا. هنا السلق مقطع. شوفوا البطاطا نقطعوهم كامل على هذا الشكل الصغير. هاي الكابويا زروديه قطعتها بشكل عشوائي، المهم يكون صغير. بصل، طماطيش والفلفل، وهي اللوبيا. دركا نديرهم في الكسكاس ونوريلكم كيفاش كامل نرتبهم في الكسكاس ونعاود نولي. البنات انا ندير لهم هذو لي فورشيت هذوما باش ندير شويه لي فيد يدخل البخار بسرعه الخضره تاعي. هكذا ندير شويه لي فيد. واش ندير في الاول؟ ندير الموشطو ونملح ومن بعد نزيد زروديه ومن بعد نزيد البصل مع الثوم. يعني مقفول كل واحد كيفاش يديرو، كل واحد واش من الخضره اللي يستعملها. انا هذه هي الطريقه تاعي، وصدقوني يجي يهبل، عنده واحد لوغو يهبل، اللي يذوقو يولي مدمن عليه. واش نزيد ثان؟ نزيد هذيك الكورجيت والبطاطا نملحهم الثان. ونزيد جلبانه نملحها ثان. اي حاجه نديرها نملحها، ما تخلعوش من الملح باسكو مع البخار ينقص يحبط كامل للتحت. ومن بعد نزيد عليهم هذاك السلق. ديجا تعمر لي الكسكاس تاعي صافي، حتى يحبطوا لي هذو كامل يدخل لهم طياب باش نكمل الكابويا والطماطيش. نزيد لها برك الفلفل باش ياخذ شويه وقت باش يفور. ندير شويه ملح نزيد الفلفل هكذا. بقات لي غير الحبه تاع الطوماطيش والكابويا نخليهم حتى يحبطوا هذوما. ندير الكسكاس تاعي دركا على القدره باش يفور. انا موالفه كي ندير المقفول ندير الطعام تاعي نطيبو خطره واحده ومن بعد نخليه كي نشمخو بالماء والزيت نخليه اكوتي ومن بعد نفور كامل الخضره تاعي ومن بعد كي يدخل لهم طياب في نص طياب نعاود نغطيه بهذاك الطعام يزيد يفور معاهم الخطره دوزيام. بصح دركا كي درت لا كونتيتي كبيره شويه صافي درت طعام وحده ودرت الخضره تاعي وحدها، ما يكفينيش الكسكاس تاعي باش ندير كلش على ضربه.
هنا البنات كملت الكابويه تاعي بعد ما حبطت لي كامل الخضره هذيك الاولى وملحتها، وراني غطيتها بالساشي، واحد الساشي باش يرجع لها البخار للداخل ويطيب بسرعه، ونتلاقاو ان شاء الله كي يطيب. هاوليك البنات راني كملت نحيتهم اسمها من الكسكاس وخلطته مع الطعام تاعي ودرت لهم الزيت، دهنته بالزيت، ودرك نسيرفيه في صحن التقديم ونرجع لكم. بنات راني وصلت لنهاية الفيديو، هذا هو الشكل النهائي المقفول تاعي، واللي يحب يسقيه باللبن ولا يشرب اللبن معاه. المهم راني درت له البيض اللي يحب يخلطه مع البيض. المهم ان شاء الله نتمنى كامل يعجبكم، ما بقى لي نقول لكم غير تهلاو في وحدكم، ربي ان شاء الله يوفقكم كامل ويسر لكم اموركم كامل ان شاء الله، وبقوا على خير الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوليش برك بالجام والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.